كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. أحلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين اللي حتى الكمبيوتر منيح، يعني ارضينا لها. كانت عم تقلب. هذا مو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعدكم جميعا يا جماعة. صار لي مقصر عليكم يمكن حوالي جمعة، بس هلا الموضوع الأهم اللي بدي أحكي فيه والناس تسمعه مشان موضوع ام سيف. طبعا ام سيف لعبت ببجي وهي زميلتنا يعني بمجال اليوتيوب. كل YouTuber مثلا نحن زملاء بينات بعض، نعرف كل شيء عن بعضنا، بنحكي مع بعضنا، في تواصل بيناتنا. يا جماعة الخير بدي نوه على شغلة بدي اقول لكم اياها. الناس اللي عايشين برات تركيا بيفكروا انه تركيا فيها امان. يا جماعة هذا الموضوع تركيا ما فيها امان نهائيا، لا. في ناس، في عصابات، فيها كل شيء. في ناس حتى مو سائلة عن الدولة، مو سائلة عن شيء اسمه دولة، فينا نسميهم مثل مافيات. رح اقول لكم على موضوع كثير ضروري. نحن حاليا بمنطقة انطاليا، طلعنا من اسطنبول. كثير ناس حكت في القصة ليش ما عم تنزلوا، شو صاير معكم؟ يا جماعة هذا موضوع مالي حابب احكي فيه لوقته، عرفتوا؟ شو موضوع ام سيف؟ عرضت فيديو، هذا اللي رح تشوفوه. قضينا ايام كثير حلوة على اليوتيوب مع مثل ما لكم شايفين بلشت الفيديو. احلى سنتين مرقوا بحياتي عم تحكي ام سيف، السنتين اللي عشتها معكم، وهلا اجى الوقت اللي صار لازم فيه اني اترك اليوتيوب. انا ما عاد انزل اي فيديو على اليوتيوب حسب ما بنعرف يا جماعة الخير. شفتوا الفيديو؟ بس حابة اني باخر الفيديو عملت هيك وعم تتلفت وعم تطلع. طيب فينا نقول هذا ترند، فينا نقول كذبه، فينا نقول انه تركت اليوتيوب هي تحت تهديد. كثير ناس هلا رح تفسر في اليوتيوب، بدها تحكي وتقول شو عم يصير. هذا بدي يفسر على كيفه وهذا بدي يحكي اجباري بالصوت. الكاميرا لما تكون شغالة في صوت ولد، في صوت شغله تطلع، ما في مشكلة. يا جماعة الخير كثير ناس رح تفسر على كيفها، مخطوفه، هي تحت تهديد. العالم عند رب العالمين. انا في تواصل بيني وبينهم، في شباب معهم، في تواصل مع جيفارا العلي. طبعا نحن زملاء بالعمل، نعرف كل شيء عن بعضنا، في تواصل، ناخذ افكار من بعض. فاتصلت فيهم وما حدا عم يرد نهائيا. كانوا مثلا يردوا او يحكوا معنا، ما حدا عم يرد. طيب في ناس كثير هلا رح احط على الموضوع، اللي ما بيعرف شيء لا يحكي عن هذا الموضوع، عرفتوا؟ اللي ما بيعرف شيء لا يفسر على كيفه، يقول مخطوفه، هي تحت تهديد، في ناس مقابلها، في ناس على الكاميرا طلعت هيك لفوق، ما بتعرفوا شو صاير مع البنت. طيب اذا ما بتعرفوا شو صاير مع البنت، معقول عصابة خطفتها؟ معقول في هيك شيء بتركيا؟ حابب اقول لكم انه بتركيا في هيك شيء يا جماعة، رح تعرفوا كل شيء ان شاء الله. فموضوع يا جماعة الخير برجع بنوه، لا حدا يفسر على كيفه. نحن حاليا كمان بنفس الوضع فيكم تقولوا، لحد الان ما طلعنا لانه نحن ما عرفانين شو صاير، ما بدنا نعمل ضجه بال social media لانه موضوعنا كمان كبير. ليش نحن بانطاليا يا جماعة الخير؟ اذا صار شيء معنا او حسنا نطمنكم على شيء نحن كمان عايشينه، مثل ما عم تحكوا عن ام سيف مثلا، اليوم ام سيف مخطوفه او تحت تهديد او هيك، ما حدا بيعرف شيء من عنده ليفسر، تمام؟ نحن ما طلعنا او حكينا مثلا بموضوعنا اللي صاير معنا، نحن يمكن ابشع من اللي صاير مع ام سيف، ما عم نحكي بالشيء اللي صاير معنا. مشان الناس، لانه بدها تطلع تفسر على كيفها صاير معهم شيء. اذا نحن ما عرفنا على الشيء اللي صاير معنا ما فينا نحكي ونفسر. يا جماعة الخير، رابط قناة ليث واسعد تحت في الوصف. اذا صار شيء رح نحكي عليها معنا. نرجع بنقول لأم سيف، اذا في اي شيء او قدرتوا تتواصلوا معي، صاير معكم شيء، فتواصلوا معي، ان شاء الله بنقدر نساعدكم بهيك امور. ان شاء الله ما يكون صاير شيء. يعني هي العملة اللي عملتها هيك وسكرت ايدها معناتها صاير شيء. طيب هي عم تمثل، عم تكذب؟ برجع بنوه هذا الموضوع. هي شو عم تعمل يا جماعة؟ فيني صدق كل شيء. ليش؟ لانه بتركيا فيها كل شيء، عرفتوا؟ في ناس مو سائلة حتى عن الدولة، ناس مو سائلة عن الدولة. يا جماعة الخير، إذا كانت مخطوفة الله يفك أسرها. إيه، ودائما المصور بكون عم بصور، طبعا أسعد هو ورا الكاميرا، أسعد اللي ضلان معي. في داعي نحكيها أسعد بالموضوع؟ إذا اضطر الأمر بدنا نحكي، إذا ضليت هيك ما بنعرف شيء. طيب يا جماعة الخير، بدنا منكم بس تدعوا لفطراوي وليس بالسلامة، ما بدنا نقول لكم غير هيك، الله يرجعهم بالسلامة. تعال أسعد. إذا اضطر الأمر يا جماعة، إذا اضطر الأمر رح ننشر أنا ومنير عن المشاكل اللي صايرة معنا، إذا اضطر الأمر، اليوم لنشوف، على أساس اليوم يبينوا لنا نقطة، إذا مشي الحال ما رح ننشر، إذا ما مشي الحال اليوم رح ننشر. لأنه قسما في الله العظيم، إذا حضرتوا هذا الفيديو أقسم في الله العظيم وباللي خلقني ونزلني على الأرض، ما رح نسكت على حقنا. الشيء اللي صار معنا ما رح نسكت عليه. ما رح نسكت، حتى لو بدنا نضطر ننفضح أو نفضح، ما رح نسكت على حقنا. إذا بدها توصل لوين ما بدها توصل، أنا زلمة ما بخاف غير من ربي وغير من اللي خلقني، عرفتوا علي؟ ان شاء الله رح نوضح لكم كل شيء، انتم ما رح تفهموا شيء لنوضح. ما بدي احكي في القصة مشان الشباب. تحياتي للجميع، وان شاء الله الله يرجعهم بالسلامة. ما فينا نحكي غير هيك. تحياتي. ليكوا يا جماعة، لبس لبسنا.